أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى. سبحان الله. ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. آمنت بالله صدق الله